السلام عليكم الخوت، كي دايرين؟ صافا مزيان بخير الحمد لله. كنتمنى من الله عز وجل انكم تكونوا في صحة جيدة. كنعتذر على التأخير اللي جرات، انا ما دوزتش يعني صراحة، راني او يلا غادي ندوز يعني خليه بالعاني خليتو حيتاش كنضرب تمارة الخوت باش ندير لكم هاد لي فيديو باش تستافدوا باش تجيبوا دي بون نوت، ولكن للاسف الشديد انه القليل ثم القليل اللي كيستافد. كتلقى الفيديو كيتفرج فيه 1140 ولا 1050 ديال المشاهدات، وكتلقى 400 سبسكرايب. يعني اش خاصك انه دير انت سبسكرايب، الفو تشوف الفيديو دير سبسكرايب باش ان شاء الله باش تشجعونا نجيبو لكم الجديد. شوفوا معايا الخوت شحال هاش من قد فاتي فاش كنصور سميتو الفيديو، راه كنصور مع 34 ديال الصباح، يعني الناس ناعسة، وكنضرب لكم تمارة باش تدوزو وتجيبو دي بون نوت. دونك ان شاء الله غادي نكومونسي في الاجتياز ديال هذا الفيديو هذا، ولكن قبل هذا الاعلان ولكن ما تنساوش ديروا سبسكرايب في القناه وزر الاعجاب والمشاركه مع نظام ديالكم. راه غير بزاف ديال لي ميساج ديال دي بيرسون وصلوني، يعني غير باش يعني ما بغيتش نخسر ليهم خاطرهم، غنشوفوا كلشي بعينيكم. دي بيرسون هما صيفطوا ليا قالك بليز انا نوريكم داكشي بالدليل الخوت، يعني ماشي زعما كنكذب عليكم ولا شي حاجه، راه كنت ما غاديش نحط سميتو نحط هاد لي فيديو، ولكن شفت بزاف هما شوف السلام هما بزاف ديال التعليقات ديال دي بيرسون كلشي غير اليوم باش نحط لهم الفيديو باش نحط لهم هاد الكويز هذا، يعني شتيهم كامل خوت هما السلام الكويز 3 هما كاملين خوت كلشي باغي كويز 3 وهاني، يعني درت بقلبتي حطيت لكم كويز 3، ولكن راه شفتوا شنو لقيت باش نبوستو شي تما ضربت. ما تنساوش زير سبسكرايب نوصلوا ل 1000 مشترك. نبداو الخوت نديرو ديماغي. قالك لو برانسيب دو كانون دو ديمون، لو برانسيب كانون دو كومونيكاسيون، برانسيب دو كانون كومونيكاسيون، برانسيب يعني كيما لو برانسيب يعني هي لونغ مونتال، برانسيب ترانسفونسيون كنديرو سويفونت. Qui correspond à chaque canon communication. Question. Canon communication غتكون multiplie manière histoire غتكون في متر اون. كيستيون غتكون في فافوريزي. بلاني غتكون في سو ريبريز. سو برودوي دون يوزاج يعني ميديسون فيوتشر بلان. سو بروجي دون يوزاج tous les personnes ont la même هذه خطر، يعني راه ماشي جميع الاشخاص عندهم طريقة ديال تخزين المعلومات ولا ديال التفكير. le principe des questions dans la démarche de la mémoration consiste à le principe de la question. Le principe de la question, il y a identifier les questions le principe concret.
principe concret. Le principe. هذا principe concret هي la comparaison la lecture active permet l'objectif objectif actif qu'ils sont facilité de transfert de connaissances la lecture comprend une seule lecture, non, plusieurs lectures. Quels sont les pièges à éviter lors de la lecture active؟ هذا هي الخطرة معاود على ما أظن 3 الخطرات هاد الكيستيون، والكيستيون معاود 3 الخطرات، ولكن الأجوبة اللي يعطوك متغيرين، يعني خصكم تردوا معاه البال. كنقولها وكنأكد عليها، ردوا البال. هنا نو با سو رابيل يعني راه غيجي عاوتاني غادي نعلمكم بيه. إستوار كما قلنا قبيلة، أن إستوار غنعطيوها هادو إستوار فين حطيتها، درنا عليهم غير على ما أظن. إستوار série utilité, on a déjà ce projet, question, on a déjà favorisé, promotion, on a déjà sentir promotion, se sentir personnellement véridique, candidat suivant. Je vérifie que vous avez eu ici le son général de texte, les lectures actives sur les 3 étapes. 3 étapes. Étape 1, les lectures actives sont faites. Vérifiez que vous avez bien. Allez, 3e, reprendre chaque section de texte et pris. Non, chercher de trouver signifie des mots. Là, répondre chaque section de texte précision continue. يعني هذا عاطينو جوج. Deuxième partie. Donc هذا راكم première. Vérifier 3. Cherche 1. Donc deuxième c'est vrai. كنديرو suivant. La lecture active se fait en 3 étapes. Connaître la nature. Connaître la nature. Connaître. Identifier l'objet. Donc, elle est premier, deuxième. Vérifiez que vous avez bien tant comme les éléments. Allez, troisième. Connaître. On a étape 1.
connaître, première étape, identifier l'objet de la démonstration. Étape 2 كنديرو ثم المهم نقول الله يرحم لكم وليدنا الخوت، ركزوا راه الاسئله هما هذوك، ولكن الترتيب كيتغير باش ما بقاش يجي شي واحد يقول لي راه ما جبتش 20 ولا ما جبتش شي حاجه. quels sont les pièges à éviter lors sa lecture، يعني هي اللي في شاك باراغراف هي هادي. راه الا قريتو لي كور هادي تلقاو فيها 10% اللي خصنا ما نفوتوش. Quels sont les pièges à éviter lors de la lecture active et utilisée. Émotion عطيناها 60 utilité عطيناها subject راه حتى هادو راه الا شفتو معايا راه تغيروا شي 3 الخطرات ولا 4 الخطرات. هاد لو كيستيون هذا راه 14 راه كتشوفوها بحال تقولوا مع راسكم راه معاود، راه ما معاودش، راه كاين كيعطيوكم نفس لي كيستيون ولكن الاجوبه كيتغير الاجوبه. المهم خصك تركز الله يرحم الوالدين، ركز. كونكري غنعطيوها exemple pour s'identifier. كيستيون يعني ركزوا الله يرحم لكم وليدنا الخوت، حاولوا ركزوا فين زربان تاخذ الفيديو ديالك وخدم. inattendu غنعطيوها surprise. crédibilité غنعطيوها preuve. concret غنعطيو exemple. simplicité غنعطيوه idée essentielle. la lecture active se fait en d'autres à relever. ديما هاد لي فيريفي على ما اظن هاد فيريفي كتكون الاخر، ولكن نشوفو نتاكدو في الواقع باش ما طيحوش في شي بييج اللي ما كتخرج. اش كيقالك avoir vérifier avoir étape avoir une connaissance avoir عنده étape 1 vérifier عنده étape 3 ديما vérifier étape 3 relever عنده étape 2. deuxième partie يعني كنديرو suivant. يعني كيما شفتو معايا الخوت راني كنضرب تماره باش ندير لكم هاد الفيديو. يعني ما تبخلوش علينا بديك زر سبسكرايب وزر الاعجاب والبارطاج مع لي زامي ديالكم. لو برينسيپ دي كانو كومونيكاسيون le principe فين اي la le principe de communication et la langue mentale, la langue transmission de la langue. هاد 17 راه معاود جوج الخطرات، يعني هاد 17 راه معاود هاد الوقيله غتلقاو كاين 14 وهاد 17. المهم هاد السؤال هذا اللي فايت داز، يعني هاد 17 راه معاود جوج الخطرات وعنده نفس الجواب، باش غير يعني انا نبهتكم، يعني باش يعني كنعطيكم دابا دي بييج باش ما تطيحوش فيهم. Faites la correspondre de chaque passe de la lecture active à son objectif. Souligner les mots-clés. التي تحقق الخوت هو souligner lire paragraphement. souligner غيكون عنده lire faire profiter synthèse فين هذيك لا synthèse
هاد لا سانتي واش عندها؟ لا سانتي عندها بروفيتي لا ليكتور بروفيك. هذا غيكون عنده افار inattendu عنده سوربريز. يعني هادو راه كما كتشوفوا الاسئله هادو كيتعاودوا، ولكن كما غتقول مع راسك راه كيتعاودوا، ولكن غتلقى واحد زيد هو دابا راه زيد. هذا راه ما معاش مع دوك الاسئله اللي فايتين. دونك راه كيبغيو يقولبوا بنادم، ولكن خصك انت تكون عايق شي شويه، تكون عارف القلب فين كاين. هيستوار كاينه ميتر اون سيري، ميتر crédibilité هذا multiple manière غيكون فغي فو هذا اللي غيجي. يعني خصنا دوزنا هذا هو الاخر. غنعطيه profit du lecteur, prendre le temps de penser que vous allez bien. غنعطيو avoir une lire efficacement. دونك الخوت الى هنا غادي نكون ساليت معكم الشرح. ما تنساوش زير سبسكرايب وزير الاعجاب للقناه. ودابا دونك كما كتشوفوا معايا الخوت هاني حصلت على عاوتاني 20/20 وساليت. يعني شوفوا اش مكتب ساليتو مع 456 13 نوفمبر مع 456. دونك الخوت كتشوفوا واش من تما راه كنضرب واش من بزاف ديال الخدمه اللي كندير. ما تنساوش زر سبسكرايب وزر الاعجاب والبارطاج المهم راه لي كويز اللي جايين غنكون معكم صريح، راه ما غاديش نلوح حتى شي كويز الا ما وصلت القناه 1000 مشترك. دابا لكم استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، ونشوفكم في الحصه الجايه او في الكويز الجاي ان شاء الله.